السلام عليكم. ان شاء الله غادي نقدم لكم هذا الكيك ديال الشوكولات ببيضتين فقط، بدون حليب وبدون ياغورت. واحد الكيك اللي كيجي اسفنجي، كيجي خفيف من الداخل وكيجي مميز بواحد الكريمة او la sauce من الفوق على شكل glaçage، كيجي فتي وزويون. كيف كتشوفوا من الداخل ديالو ما كيجيش معجن نهائيا، واخا الصورة راه ما كتعطيش الحق ديالو، ولكن راه كيجي صراحة زوين بزاف بالمكونات اللي متوفرين في كل مطبخ. غادي نبداو على بركة الله. غادي ناخذ ان شاء الله واحد الاناء، غادي ندير فيه جوج ديال البيضات، غادي ندير معاهم كاس ديال السكر الخشن، سكر سنيده، وقبيصه ديال الملح. غادي نطربهم جيدا هكا بال fouet عادي اولا بالطراب الكهربائي على حسب المستطاع. المهم نطربهم مزيان حتى يميل اللون ديالهم قليلا اللون الابيض. من بعد ان شاء الله غادي ناخذ واحد الكاس ديال الماء دافي، ما يكونش سخون، ماء دافي دافئ. غادي ندير فيه واحد ال sachet ديال القهوة سريعة الذوبان اولا نسكافيه، غادي نمزجها مزيان وغادي نخويها على الخليط ونحرك في الحين، نحرك مزيان مزيان مزيان، نطربو جيدا. كيف غادي تشوفوا غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، ما غاديش نضيف كاس كله ولكن غادي نضيف نص كاس فقط. غادي ندير معلقه ديال الخل. ضروري انكم تتبعوا هاد المراحل باش ما يجيكم الكيك مدقس. غادي نضيف دابا كاس ديال الدقيق اللي مغربل، وغادي نضيف جوج ملاعق ديال الغبرة ديال الكاكاو. انا ضفت الغبرة ديال الكاكاو مر. كيف كتشوفوا غادي نضيف الملعقه الثانية وغادي نغربلها، ما يكونوش دوك التكتلات. ضروري انكم تغربلوا الكاكاو مع الدقيق باش ينسجم دغيا مع الخليط. كيف شفتوا كيف قلت لكم عاد ضفت كاس ديال الدقيق مع جوج ملاعق ديال الغبرة ديال الكاكاو، وغادي نضيف الكاس الثاني ديال الدقيق وغادي نمزج. ضروري انكم ما تضيفوش الدقيق دفعه واحدة. ضفت كاس الثاني ديال الدقيق وغادي نمزج جيدا. الدقيق عندي انا مغربل. دابا ضفت نص كاس، مع الاضاءة ما كيبانش نص كاس، المهم ربع كاس، نص كاس ما عامرش، المهم ربع كاس ديال الدقيق. المجموع ديال الدقيق جوج كؤوس الا ربع. غادي نمزجهم جيدا. غادي نضيف جوج خمائر ديال الحلوى، sachet ديال الحلوى من فئة ديال 8 غرام. غادي نمزجهم حتى هما مزيان مع الخليط. كيف كتشوفوا القوام ديال الخليط كيجي بحال هذا الشكل، ثقيل وفي نفس الوقت ما تقيلش بزاف وما خفيفش بزاف في القياس. غادي ناخذ ال moule ديالي ديال الزاج، غادي ندهنو بالزبده فقط، ما غاديش نضيف الدقيق. الا ما عندكم الزبدة تقدروا انكم تضيفوا دهنوا بالزيت وترشوا بالدقيق. صافي غادي نخوي الخليط. ضروري الخليط هزو يديكم الفوق والخليط كيتكب، ضروري هاد المرحلة. دائما حطوا الاناء ال moule فاش غادي تخدموا ويديكم تهزوا الفوق الخليط وكتكبوه. حتى غادي نضربوه مع ال potager وندخلوه الفران. الطياب ديالو عادي. كيف شفتوا البنات غادي نتقب هاد الكيك ديالي من بعد ما برد، نتقبو بحال على هاد الشكل، وغادي نضيف كاس ديال الماء دافي وغادي ندير فيه واحد ال sachet ديال القهوة سريعة الذوبان ونسقي به ونخلوه يبرد على جنب. بالنسبة للكريمه انا خديت كاس ديال الماء، ضفت فيه ملعقة كبيرة ديال الغبرة ديال الكاكاو، شوكولاتة غبرة، غادي ندير فيه ملعقة ديال النشا وملعقه ديال السكر. غادي نمزجهم جيدا وغادي نضيفهم فوق النار حتى يعقد ليا الخليط، كيجي على هذا الشكل. بالنسبة للسكر نتوما تحكموا في السكر، انا ضفت ملعقة. وبالنسبة الا بغيتو تضيفوا مرصوات ديال الشوكولاتة اسود ضيفوه حتى هو كيعطي واحد الطعم اللي زويون. حتى كيذوب بحال هكا، حتى كتعقد لكم الخليط عاد ضيفوا القطع ديال الشوكولاتة. صافي غادي نمددو فوق منه، فوق من الخليط ديالي. وبالنسبة للتزيين من الفوق لكم الاختيار. غادي نضيف انايا اللوز effilé، حمرته واحد شوية في المقله، ما غاديش نضيفوه هكاك بيض، غادي نحمرو وغادي نديروه هكا من الفوق. صافي نخلي الكيكه ديالي حتى تبرد وغادي نقدمها بالصحة والراحة. كيف غادي تشوفوا غادي نقطعها معكم، كتجي مهويه من الداخل. في الاول كيف شفتوا في الاول ديال الفيديو كتجي مميزة. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاستحسان ديالكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. ان شاء الله يعجبكم محتوى قناتي، وبطبيعة الحال عجبكم المحتوى وعجبكم la vidéo، وما تنساوش ديروا لي like للفيديو وشي تعليق محفز الله يجزيكم بخير، واشتركوا معايا في القناة علاش لا، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. واخا راه كنغبر شوية ولكن دائما الجديد والمجرب. نتمنى ان شاء الله ينال الاستحسان ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.